السلام عليكم الغزالات ديالي، الاخوات، الميمات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ الغزالات ديالي، المتتبعات الوفيات، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال. الغزالات، ايوا كتعاودوا؟ مزيانين؟ هانيين؟ كلشي بخير؟ كي دايرين مع البرد، مع هاد الاجواء؟ الحمد لله خواتاتي، الوقت ديال البرد دابا، الله يرحمنا بالشتا يا ربي يا الحبيب. المهم البنات، فيديو جديد كنتمنى يعجبكم. جبت لكم سلعه ديال الشينوا اللي دايرة ضجه في المغرب، كل شيء دخلها، وهاد المنتوجات روعه الصراحه، لا المنظمات لا الالات الالكترونيه، بزاف ديال الحاجات. بقاو معايا في هذا الفيديو حتى الاخير وتكتشفوا بعض المنتوجات اللي رائعين اخواتاتي. الصراحة كلشي زوين وبثمن مناسب اخواتاتي. كاين اللي غادي نقول الثمن، كاين اللي ما غنعقلش اخواتاتي على الثمن. وكما كتعرفوا راه كنحط لكم النمرة ديالي على الشاشه، اللي بغات شي حاجه، اللي بغات اي حاجه، مرحبا والف مرحبا، دوز عندي الخاص. كما كتشوفوا دازت واحد الصمته البنات ديال الكرش اللي كتزير الكرش، اللي عندها الكرش خارجه، زوينة البنات، كتزير. الا بغيتو تلبسوا مثلا العصري، تكشيطه، زوينة خواتاتي ديك الصمته. هذيك 170 درهم البنات ديك الصمته، رحمه الله البنات، زويونه. وكاينه هذيك اللي زرقاء البنات، ديك الصمته البنات اللي زرقاء، هذوك البنات هذيك اللي كدير بحال كتخدم بالضو، كتفيفرا، كديريها على الكرش لمدة ديال 30 دقيقه، بحال الا كديري الرياضة البنات لكرشك، بحال الا كتجري، بحال الا كديري الحركات، كتبقى كتفيفري وكتحرك الدورة الدموية والكرش كيولي عرقان باش كتخرج الدهون. كل نهار ديريها لمدة 30 دقيقه، زويونه صراحه، زويونه بزاف هذيك. وهذيك البنات 160 درهم، هذيك السميطه 160 درهم. وهنا البنات هاد صندوق التوفير اللي داير ضجه في المغرب ولا خارج المغرب، صراحة زوين زوين بزاف، صندوق التوفير اللي صراحة كتوفري فيه ودايرينو اللي بغى يوفر، اللي بغى يحط فيه، وزوين عملية البنات. كاينه البنات ديال ستيلو 35 درهم، وكاين اللي بلا ستيلو 30 درهم. المهم فيه 5000 درهم، 10000 درهم، صراحة زوين بزاف. انا عندي وبديت كنجمع فيه، الله يرزقنا ويرزقكم اخواتاتي. وكاينه هاد اللعيبة ديال العطريه بالسيبوره، هاد القراعي بالسيبوره، زوينة بزاف بزاف، عمليه، 150 درهم اخواتاتي. وكاينه هذه البنات بالنسبة للدراري الصغار اللي في الصيف كيكون كينعسوا هكاك، les bébés صغيورين كينعسوهم، وكيكون هاد الحل الدبان ولا الناموس ولا كيدوروا وكيديروهم هكا لداخل وكيسدوا عليهم بهاد الطريقه، كيخليو واحد الفتيحه غير صغيرة، صراحة كينعسوا مرتاحين. صراحة زويونه، كنظن هذه البنات 150 درهم حتى هي. كدار هكا، كتحيد، يا اما كديريها على ال tapis اللي كيجي معاها، يا اما كتحيديها وكديريها على البلاصة اللي فين ما بغى ينعس. مهم زويونه، هانتوما كتشوفوا صراحة بزاف د الحوايج اللي زويونين، بزاف د الحوايج اللي عمليين، بزاف د الحوايج اللي كي كنحتاجوهم. كاينه ديال البنات هاد l'aspirateur، هادي زوينة عمليه، كتحيد كلشي، كتجمع كلشي، حله من بحال هاد les canapés هادو ولا الطلامط ولا من على الزربيه، على راكم عارفين، وصغيوره وكتجمع البنات. وكاينه هاد الاله ديال اله العصير، كطحن البنات، كتشارجا، فين ما مشيتي كتديها معاك. الا بغيتي تطحني العصير البنات كديها معاك، هي كتشارجا في الدار، منين تبغي تمشي كتكوني شارجيتيها وكديري فيها داكشي اللي طحني حتى كتمشي لديك البلاصه، مثلا شي نزهه، شي خريجه، كطحني داكشي اللي بغيتي. الثمن ديالها ما بقيتش عاقلة خواتاتي. وكاينين هاد الصيكان هادو ولا الصيكان اللي كانوا فاتوا، زويونين كاملين اخواتاتي، زويونين. هاد الصيكان 100 درهم البنات، رائعين، عندهم ديك السلسلة غليظة ديالهم اللي كتهز، زويونين. كاينين هادو اخواتاتي حتى هما زويونين، هادو البنات حتى هو 90 درهم، هادو 90 درهم البنات، فنين، ما كبار ما صغار، جايين moyen. كل واحد والذوق ديالو في الصيكان، في اللباس. المهم انا البنات غير كنعطيكم بعض الافكار، بعض المنتوجات، وانتم كتعرفوا كل وحده وذوقها. يقدر انا يعجبني هذا ال sac في الكحل، تيعجبك في ال marron، وكل وحده والذوق ديالها. هادو البنات tapis ديال الكوزينه، كيدار في الكوزينة هكا زويون، كتمسحي عليه، عنده رجليك كيعطي واحد الجمالية للكوزينه ديالك اختي. هادو ديال الطيسان القهوة زوين، عجبني انا هذا. المهم اش غنقول لك، بزاف ديال المنتوجات ما عقلتش على ثمنهم اخواتاتي، الله يحفظكم ما سمحوا لي. اللي بغات الثمن ديال اي حاجة مرحبا عندي في الخاص، تسكريني ودوز عندي الخاص، مرحبا والف مرحبا اللي مهتمة طبعا. وبزاف د الاخوات اللي غنشكرهم من هذا الفيديو، لا اصحاب القنوات ولا اصحاب الحسابات، شكرا لكم بزاف، جزاكم الله خيرا على الدعم ديالكم وعلى التشجيع ديالكم اللي كتشجعوني، كتحفزوني، كتدعموني بالكلام ديالكم الطيب، شكرا لكم بزاف بزاف. هنا البنات هاد السطل البنات ديال الجفاف، عنده البنات جوج جهات، جهة فين كديري بلاصة فيه كديري الماء والمنظف وسائل المنظف ديالك، وجهه فين كيعصر لك ديك البلاصة الجفاف. صراحة عملي هذا البنات زوين، زعما اللي لقاتو راه رحمه الله، زويون بزاف. انا ما عنديش اخواتاتي، ما نكذبوش على الله، ولكن انا جربته عند واحد العائلة ديالي، غزال واعر والله الرحمة الله. اللي ما كتبغيش تحني، ما كتقدرش تحني، زوين بزاف. كاين هذيك البنات اللعيبة ديال الماكينة الصابون، حتى هي زوينة عمليه، كديري عليها تستفي عليها المنظفات، داكشي الصابون ديال liquide، الماكينه، اي حاجة زويون. كاينه داك السمطه الكرشه البنات راه دازت، زويونه حتى هي، كتزير الكرش، كتدخلها باش تلبسي شي حاجة تجيك انيقه، تجيك زويونه. وكاين هذيك البنات اللي كيبرموا بها الرجلين، زوينة كتحيد داك القشر ديال الرجلين. كاين هذا البنات فين كديري الصابون ديال اليدين، زوين بزاف حتى هو. وكاين هذه البنات اللي كتسخن القهوه، كتحطي الطاس، يعني هذه كتجي معاها لا الكاس ولا هذيك. فين ما مشيتي مثلا، الناس اللي خدامين، الاساتذه، المعلمين، الموظفين عامة اللي كيكونوا جالسين في البيرو ولا، مهم كيهديوها معاهم وكيسخنوا ديك القهوة ولا داك الكاس اتاي. وكاينه هاد المشط الحراري البنات اللي قلت لكم داير ضجه، زوينة البنات، كيسرح الشعر غزال، حسن من les plaques ومن السوشوار. غزال البنات والله الا زويون، 170 درهم البنات اللي داير، انا دايرة له 170 درهم. وكاينه البنات في التيك توك ولا في انستغرام كيبيعوه بواحد الثمن خيالي اخواتاتي. وكاين هاد اللعيبة البنات منظمة ديال les accessoires، الخويتمات، البراسليات، السنيسلات، زوينة الصنيديقه غزاله، وكتسديها مثلا من اللي هكا باغي يسدها وما كيبغيش اللي يقرب له الحوايج، ولا منين تبغي تمشي لشي بلاصة تهزيها. وكاينه هادي العطريه البنات، كتلصقيها مثلا في الحيط ولا هكا، مهم كتجي زويونه، كتبقى تدور، كتهزيها وتطلعيها. مهم بزاف ديال الحوايج هنا اللي يقدر يعجبوكم. هاد الصيكان البنات حتى هما زويونين، صغيورين، عمليين، ما عقلتش على ثمنهم اخواتاتي هاد الصيكان. وكاينه هاد trottinette هادي زوينة بزاف، صغيرة cute، بنيتات وليدات، 150 درهم البنات، صغيرة فنه عملية هكا في الدار ولا هكا في البالكون، ولا يلعبوا بها الوليدات في السطح، يعني كتجمع اخواتاتي، كيلعبوا بها الوليدات وكتجمع. مهم بقاو معايا وغتكتشفوا بزاف ديال الحوايج. وما تنساوش اخواتاتي اللي وصلت هنايا دير واحد ال like الا نسيتيها الغزالة ديالي، الله يحفظك، الله يسهل عليك. الا لقيتيني كان نستاهل هاد ال like ونستاهل تشجعيني، ديري like الله يحفظك حبيبه ديالي. وكاينه هذيك البنات السيليكون ديال الرجلين، زوينة بزاف بزاف، هكا اللي كي عندها تشققات ديال الرجلين من التحت، هذوك البنات 30 درهم. وكاينه هذه البنات ديال les bébés اللي كينعسوا عليهم، عندهم داك التوشيات الفوق كيلعبوا بهم، كيسمعوا واحد الموسيقى غزاله. وكاينين هادو البنات ديال الكوزينة كيجيو هكا بهاد المواس، بهاد les spatules وبهاد ال fouet، فيها بزاف ديال الحوايج، المقص، فيها المواس، وقيله 5 د المواس، فيها بزاف د الحاجات. هانتوما كتشوفوا كيجيو في ديك اللعيبة ديالهم زوينة هكا انيقه، تحطيها هكا فوق ال potager ديالك اختي. وهادو البنات مقسم الميزانية اللي كنت بارطاجيتهم معكم، اللي الصراحة دايرين ضجه في مواقع التواصل الاجتماعي، اللي كلشي كيبغيهم صراحة. البنات هادو 90 درهم، ولكن راه روعه البنات، راه تجمعي فيهم توفير وتكتبي فيهم مثلا الميزانية الشهرية ديالك، وعندك فين ديري les cartes ديالك، فين ديري الفلوس، فين تخبعي كل شهر. مثلا الشهر ديريها الميزانية ديالو، الشهر مثلا ديال الخضر والفواكه، ديال الهري، ديال التوفير، ديال الضو، ديال الويفي. صراحة عملي والله العظيم الا زوين. الصراحة شفت بزاف الاخوات هضروا عليه في اليوتيوب ولا في التيك توك، وشفت الفيديوهات عليه زويون. وهاد السيكان البنات كما كتشوفوا زويونين صغيورين انيقين. صراحة لكل سيده اللي كتبغي بحال هادو، وكل وحده والذوق ديالها خواتاتي. وكاينين هادو عاوتاني اللي عندهم هاد اليدين كبار كيتهزوا في الجنب، غزالين حتى هما. هادو كنظن البنات 90 درهم حتى هما. صراحة زويونين، عمليين. مهم كاينه اللي كتبغي بحال هادو بحال هاد الذوق هذا. وان شاء الله كنتمنى هذا الفيديو يكون عجبكم وكون خفيفة ظريفة على قلوبكم. وشكرا على الدعم والتشجيع ديالكم اخواتاتي، وديما كنشجعكم البنات على البيع والشراء. تحركوا، نوضوا تحركوا، والله يسر امركم، الله يعاونكم، الله يحفظكم اخواتاتي. وهنا البنات هذا ديال البلاستيك كيدار، كتلبسيه باش ما طيحش الشتا عليك، باش ما تفزقكش، وصالح حتى الوليدات اللي كيمشيو للمدرسة يقدروا يلبسوه فوق الكارطابه ديالهم ما يفزقوش. الثمن ديالو البنات 60 درهم. وهنا غنقول لكم اخواتاتي bye bye، ما تنساونيش بواحد ال like و partage، جزاكم الله خيرا. bye bye حتى الفيديو القادم ان شاء الله الغزالات ديالي، bye bye.